السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في نوعية من البشر كده ما ينفعش يكونوا حواليك أو في دايرة علاقاتك. ابعد عن اللي طبعه مش طبعك واللي ملوش أصل ولا كبير عشان ما تصغرش نفسك. ابعد عن الناس اللي قلوبها مليانة قسوة، وحط تحت كلمة قسوة دي 100,000 خط. الناس اللي ملهاش عزيز ولا غالي. ابعد عن الكدابين بتوع الحوارات اللي ليهم 100,000 وش، لأنهم عمرهم ما هيكونوا مخلصين. الإخلاص فعل خفي لا رقيب عليه إلا الضمير. ابعد عن اللي هنت عليه مرة، لأنك هتهون عليه 1000 مرة. ابعد عن بخيل المشاعر الأناني، هيستكتر عليك أي كلمة حلوة تجبر بخاطرك. ابعد عن الشكاك النكدي أبو قلب وضمير أسود، لأن ده في الغالب بيبقى فاكر إن كل الناس زيه. ابعد عن اللي فاكر نفسه غلطته صغيرة وإنه الملاك البريء اللي ما بيغلطش، فأنت مش ناقص مرضى نفسيين في حياتك. ابعد عن اللي تجبر بخاطره وتراضيه ووقت شدتك يفضل زي ما هو مكانه. ابعد عن اللي تسامحه مرة واتنين وتلاتة ويكرر نفس الغلط وفاكر نفسه كده اذكى منك وان انت دايما ظالمه او جاي عليه. ابعد عن اللي في شدتك عمرك ما بتلاقيه. ابعد عن اللي ما بيحترمش لا كبير ولا صغير ولا بيكبر لحد، لانه هيبقى شايف نفسه انه الشبح اللي بيعمل الصح رغم انه ما شافش رباية. ابعد عن اللي بيصغرك قصاد الناس. ابعد عن الكهين الممثل ابو دمعة، هيرهقك ويجيب لك الهم. ابعد وما تبصش وراك تاني، وخليك متأكد ان اللي خسرك مش هيعرف يعوضك تاني. ابعد عن اللمة الكدابة والناس اللي ما بتوفيش بالوعد. ابعد من غير ما تعاتب، العتاب لأصحاب الفكر السليم والقلوب الصافية. فانسحابك من حياة بعض الناس ده ملوش علاقة بقلة الأصل، بالعكس ده شيء في منتهى الذكاء والقوة. قرب لولاد الأصول، اللي تقرب لهم خطوة يقربوا لك 1000 خطوة. اللي قعدتهم مش نكد وغم، اللي ما يعرفوش يجيبوا في سيرة حد ولو حصل بيبقى بالخير. فقرب للناس الشبعانة القنوعة، اللي عارفة يعني ايه كبير وعينيها ما تترفعش عليه، ويعرفوا يعني ايه أصول ومبادئ وأخلاق. دمتم في رعاية الله وأمنه. سلام.